السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في هذا البرنامج الأسبوعي درر من سور. فاليوم معانا أحبابي صورة عظيمة من سور القرآن، ألا وهي سورة الأنفال، وسميت بالأنفال لذكر الأنفال فيها. وهذه الصورة صورة مدنية، ومعنى الأنفال هي الغنائم التي ينفلها الله جل وعلا لهذه الأمة من أموال الكفار. حصل تنازع بين بعض صحابة رسوله صلى الله عليه وسلم في هذه الأنفال، فأتوا إلى النبي عليه الصلاة والسلام. قال الله: يسألونك عن الأنفال، يسألونك عن هذه الأنفال كيف تقسم وعلى من تقسم، فحسمها ربي جل وعلا فقال: قل الأنفال لله والرسول، حكمها لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم، فرضوا وسلموا واتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. سئل ابن عباس رضي الله عنهما عن سورة الأنفال فقال: نزلت في بدر يوم الفرقان، يوم التقى الجمعان، فرق الله عز وجل في ذلك اليوم بين الحق والباطل، وهزم المشركين شر هزيمة، ونصر الإسلام نصرا عظيما. كان عدد المسلمين في تلك المعركة 319 على فرسين و70 بعيرا، وعدد المشركون نحو 1000 معهم 100 فرس و700 بعير. فاستغاث المسلمون بالله جل وعلا واستعانوا به فأغاثهم الله وأمدهم بالملائكة ونصرهم نصرا عظيما. قال الله: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين، وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم، وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. ذكر الله جل وعلا لنا في سورة الأنفال صفات أهل الإيمان الذين يحبهم الله وينصرهم الله. قال الله: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ثم أثنى عليهم فقال: أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. ما وصلوا إلى ما وصلوا إليه إلا لأنهم جمعوا بين الإسلام والإيمان، وبين العلم والعمل والأعمال الباطنة والأعمال الظاهرة، وبين حقوق الله وحقوق خلق الله. نداء هام لجميع المؤمنين. في سورة الأنفال يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. إذا كنا نؤمن أن الله سبحانه وتعالى هو الحكيم الخبير العليم، وشرعه هو الشرع القويم، وأنه لا يأمرنا إلا بكل خير ولا ينهانا إلا عن كل شر، فما بقي علينا إلا الاستجابة لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم. إذا أردت الحياة الطيبة السعيدة في الدنيا والآخرة فعليك بالاستجابة والتسليم لأوامر الله جل وعلا وأوامر رسوله صلى الله عليه وسلم، فبقدر الاستجابة تكون الحياة حياة الروح والقلب. الله عز وجل يقول في سورة الأنفال: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. إن لم نستجب لأوامر الله سبحانه وتعالى فنخشى من الله أن يحول الله عز وجل بيننا وبين قلوبنا. من أجل ذلك قال الله عز وجل بعدها: واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. إذا فتح لك باب توبة فلا تتردد، وإذا شرح الله صدرك لطاعة فلا تتأخر، ربما يحول الله عز وجل بيننا وبين ما نتمنى. التقوى فيها سعادة الدنيا والآخرة وخير الدنيا والآخرة. قال الله في سورة الأنفال: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله
يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. 4 أشياء تحصل عليها بتقوى الله في هذه الآية. الأول الفرقان، وهو النور الذي تفرق به بين الحق والباطل، بين الحلال والحرام، بين أهل السعادة وأهل الشقاوة. الثاني والثالث تكفير السيئات ومغفرة الذنوب. تكفير السيئات وهي الذنوب الصغائر، مغفرة الذنوب وهي الكبائر. الأمر الرابع الذي تحصل عليه هي الأجر العظيم والثواب الجزيل من الله جل وعلا، والله ذو الفضل العظيم. نفذ الشرط وخذ الوعد، كلما كنت أقرب إلى الله كلما كان فرقانك أتم بإذن الله. يقول الله عز وجل في سورة الأنفال: ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. الله عز وجل من رحمته وجوده أنه إذا أنعم على قوم نعمة لا يغيرها حتى إذا غيروا، فإذا هم تغيروا من الطاعة إلى المعصية غير الله ما بهم من النعم. من أجل ذلك اشكروا الله على النعم وسخروا هذه النعم في طاعة الله عز وجل. إذا كنت في نعمة فارعها فإن المعاصي تزيل النعم، وحطها بطاعات رب العباد فرب العباد سريع النقم. قاتلوا نبيه صلى الله عليه وسلم، وقاتلوا صحابته رضي الله عنهم، وقاتلوا أولياءه المؤمنين، ثم الله جل وعلا يقول لهم: قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. ما أرحم الله جل وعلا. والله هذه الآية من أعظم الآيات التي تملأ القلب بالرجاء. يا من عدا ثم اعتدى ثم اقترف ثم انتهى ثم استحى ثم اعترف، أبشر بقول الله في آياته: إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. إذا كان هذا قوله للكفار المعاندين، فما ظنك بالموحدين المقبلين التائبين؟ أبشروا بمغفرة الله. في سورة الأنفال ذكر الله 5 أسباب للنصر. يقول ابن القيم رحمه الله: ما اجتمعت في فئة ولو كانت قليلة إلا نصرهم الله جل وعلا. السبب الأول الثبات. السبب الثاني كثرة ذكر الله. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. السبب الثالث طاعة الله ورسوله. السبب الرابع اجتماع الكلمة وعدم التفرق. السبب الخامس وهو ملاك ذلك كله الصبر. يقول الله تبارك وتعالى: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.